العراقيون وموسيقيون وعارضون في عرض للأزياء في مدينة البصرة. طبعا الملابس راح تكون من البالة، يعني اختيارنا اكيد واختيار المنظم. الهدف من هذا العرض حتى ننشر التوعية من الملابس، ونفس الوقت التوعية.